السلام عليكم ليكيب. هادو هما لي ماتش اللي حبوا نشوفوهم، هادو هما كيما كمل 0-0 بين ماتش بخالتي. اليوم راه كاين ماتش تاع ويست هام كونتر مانشستر سيتي، بالرحمه كونتر محرز. يا خالتي واش نقولكم، ماتش متعه. اون بلوس تشاكر مخدمو خالتي. شفتو السطاد كيفاش نقي الشباب ولعبوا فيه تشاكر. السطاد التيران خضر ما كانش لا بروف. لي درابو كاع كاين غير لي درابو تاع الجزائر خالتي، شفتوهم كان واحد 8 ولا 9 غير من جهه واحده، ما شفتش ما با درابو اونغلي بايعوا فيه عندهم بلي سيريوزمون. والله ماتش هايل، 0 بارتو بصح 0 بارتو شباب. ماتش تاع كوب. كنا حاسبين زعما يبدلوا شويه، بون بدلوا مي كنا حاسبين زعما ماشي اللي تكون الريتم طالع، مي هكذاك راك في الانجليز، راك في لونجلتير خالتي، ما كاش هاي. المهم واش نقول لكم، غوارديولا في مانشستر سيتي، غوارديولا دور لي جوار ليكيب تاعو، دخل لي رومبلاسون بصح ما دارش هاد الخطره. باين تاني راهي كان يلعب على لا كوب، دخل تما ما دارش لي جوار تاع لاكاديمي. مول في هاد لا كوب هادي لي كاب يدخل غير لي جوار، غير لي جون تاع لاكاديمي ما نعرفهمش. هاد الخطره لا ما دخلش تما. بون كي دخل لي رومبلاسون كي لي تيتولير كاع كيف بصح كي تشوف ما كاش كونسيلو، ما كاش دياز، ما كان فودن رومبلاسون، هادو غريليتش رومبلاسون، برناردو سيلفا ميم با في لا ليست. دخل غير جوار من واحد من الاكاديمي، بالمرز هذاك النيميرو 80 مال في دخل. مي ابري دخل لي تيتولير تاني، محرز، غوندوان، دو بروين، تما كان يلعب على لاكو. وويست هام تاني ما دخلش كاع لي جوار تاعو ما تيتولير كروار تما، باسكو في زوج عندهم الشامبيون يلعبوا على الشامبيون. ويست هام مويس ما دخلش فابيانسكي ديجا غارديان، حتى اريولا خويا رجل المقابله اليوم زوما بالرحمه رومبلاسون، الونزو ما كانش، ديكلين رايس كابتن ديكيب ما كانش، كوفار رومبلاسون. هكذاك واخويا تنجم تقول باللي ويست هام ميم تما بلي رومبلاسون سي غروند ايكيب. هاي شدت، ربحوا مان سيتي هاد الخطره وربحوا يونايتد الماتش اللي فات. ودي تشوفوا باللي لي زيكيب كيفاش راهم، وفي زوج راهم يلعبوا على ليغ دي شامبيون. ديجا في الشامبيون مانشستر سيتي مكلاسي 3 وعندهم الماتش جاي مع كريستال بالاس نهار السبت، وويست هام مكلاسي 4 خالتي بالرحبه مكلاسي 4 وعندهم ماتش كونتر استون فيلا، على بهم تما يحسبوا الحسابات. المهم الماتش هاي انا عجبني. بروميير ميطون كان فيها الريتم اكثر السيتي اللي كانت مسيطره. سي سور سيتي في سورتو بروميير ميطون 66% بوسيسيون دو بالون كونتر 34 8 تير للسيتي خاوتي. وكي نشوفوا لي ستاتيستيك تاع الدوزيام ميطون كذلك، حتى وطلع كيما نقولوا الريتم طلع. دوزيام ميطون يا خاوتي السيتي 17 تير كونتر 6 الويست هام، والماتش كمل يعني نشوف ثاني 25 تير للسيتي، وهكذاك هما ماركاوش. اريولا كان رجل المقابله سلكهم كونتر 7 تير الويست هام. محرز لعب تيتولار، لعب بريمير ميطون، كان يدير لي روتري، كان يدير هكذاك، لعبوا نورمال. حتى لي دو زيكيب الريتم كان طالع، مي فوالا شغل بارتيا تاع جو ديشاك ما بين مويز وغوارديولا. ما كانوش حابين يخسروا، مي ما كانوش يفورسيو لا بروف ما دخلوش كاع لي تيتولار. بون فوالا محرز لعب بروميير ميطون دارها مليحه. دوزيام ميطون خاوتي بون بالرحمه بروميير ميطون كان رومبلاسون. دوزيام ميطون بالرحمه دخل في دقيقه 62. قلنا هنا الماتش خلاص بهذاك منا وهذاك منا. دوماج لعبوا غير 10 دقائق في التيران الزوج، مع محرز خرج في دقيقه 72 وكمل بالرحمه. كمل مي كان رومبلاسون شكون اللي كان يقول بعد واش راح يصرى مع بالرحمه من دقيقه 62 هو يلعب، دار كالكو زاكسيون شابين، كالكو روتري، الى ديفوندو حتى دقيقه 90 ومع جاو لي بينو. يا خاوتي جاو لي بينو فودن ديجا راطا ومع كاع يماركيو والاخر يا اخي يقول لك شوف
اون ايكيب كي تلحق لي بينو يقول لك لي دو بينو لي بلوز امبورطون صح، ولازم زعما لونترينور لازم يمدهم لي جوار اللي عارفهم يماركيو، تسمى عارفهم يماركيو كيما كان بكري ليكيب دو فرونس مي كانت شامبيون دو موند. برومي تير تاع ليكيب دو فرونس كان لورون بلون دائما يتيري باسكو عبالو بلي ماركي ايمي جاكي كان عبالو ماركي، والاخر اللي تيري سيتي زيدان باه يضمن تسمى الاخر على الباب باه ما تكونش كاينه سيربريز ناقصهم بيت ولا كش حاجه. ها برومي تسمى الديرني تير لما نعطاه شكون اللي دارو باسكو مسؤوليه وعلى بالك الادرينالين والخوف والتراك بالرحمه هكذاك ماركا خالتي والسيليبراسيون وربحوا صحتهم دوماج بور محرز. ان شاء الله الشامبيونا وان شاء الله الشامبيونا بالرحمه ما طيق لا سيبورتي لا بلا بريمير ميطون كنت شويه مع سيتي باسكو محرز كان يلعبوا بالرحمه بلاصه، دوزيام ميطون كنت مع ويست هام. هكذاك خاوتي واش نقول لكم هم كاليفاو ويست هام كاليفاو وكيما نقول لك مستحقه لعبوا بيان راهم يديروا بون ديبي دو سيزون مبروك عليهم. وهكذاك خاوتي واش نقول لكم راني فرحان باسكو الماتش هذا تشوف بلي لي زالجيريان بارتو ستاد هذا سي لو ستاد اولمبيك داروا لا كوب هم كاع لي زالجيريان جاتهم كاع لا ميم ايدي كاع اللي راحوا كاع داو درابو معاهم. رانا هنا نحبوا الفوتبال رانا هنا وكاع في الانجليز كما شفتوا درابو تاع ويستا ما نقولش تاع الدرابو تاع الانجليز تاع ويستا ولا سيتي غير درابو تاعنا هكذا حسبت روحي راني في تشاكر نعاودها. هاي المهم خاوتي واش نقول لكم تهلاو في رواحكم. مبروك على ويستا ان شاء الله سيتي يديروا حاجه في الشامبيونا وان شاء الله حتى لا بروشين فيديو. السلام عليكم.